السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم راح نشوفوا الكوارث اللي راهي صاريه في الماريكان قبل بداية كاس العالم. راهي صاريه كوارث خالتي في اي حاجه، كوارث تنظيميه، كوارث طبيعيه، تاجيل مباريات. اتفرجوا الفيديو هذا خالتي، اتفرجوا الفيديو هذا ومن بعد نكمل. قبل ما تتفرج دير لي like خويا على هذا الفيديو، abonner ما كنتش ماكش مابوني. ان شاء الله تستفادوا في القناة هذه خاطي، راني متفائل باللي راح تستفادوا ان شاء الله في هذه القناه. Bon c'est bon c'est bon. شوفوا الكاميرا هذه كانت معلقه في الكابل تاعها، يصوروا بها يتحركوا بها في الستاد، سما تروح تجي، يقدروا يديروها بالطول تاع ستاد، يقدروا يديروها بالعرض. ما عرف ال support تاعها، ما عرف حاجة تحرق من السخانه، ما عرف من واش، كاينه ماس. المهم تحرق، hop جا طايح، طاح قدام اللي يصور juste. يعني يكون لا قدر الله كون جا تحتها طيح عليك كاميرا فيها كيما هذه قريب متر، تطيح عليك من 40 متر ولا 50 من السماء، انا كنت قلت لك تكمل لك حياتك direct، تكمل لك حياتك. زيد كاين هذه مزالة راه جايكم في هذا الفيديو غير كوارث. اتفرج الفيديو deuxième وقول لي تيا واش رايك. اتفرج تشوف هذه نار شعلت قدام التربص تاع المنتخب السويسري، عبالك نار كبيرة كبيره، الدخان، الحرائق، كلش. اتفرج تشوف الفيديو هذا، اتفرج تشوف. تم رصد حريق بري قريب جدا من فندق المنتخب السويسري، وتم إخلاء الفندق بشكل مباشر بعد أن تم رصده في المنطقة الصفراء. والكارثة هذه جاءت بعد ما طلبوا أنهم يغيرون مركز تدريباتهم لأنه قريب جدا من منطقة ثعابين. وبكذا أمريكا تدخل التاريخ بكونها أول دولة صح. شوف imaginez نتايا l'équipe nationale في تربص تحضير مباراة الأرجنتين ولا النمسا ولا الأردن، تشعل نار كيما هذه، اباك تقدر تقتلهم عادي. اباك النار هي صعيبة باش تطفيها malgré الامكانيات، بصح كي تطغى تطغى، يعني ما تقدرش تتحكم فيها بسهولة النار. زيد فيضانات يا ودي، غير كارثه. راهي من اللي بدات هذه حتى تبدا، قبل ما تبدا مازال ما بداتش، من اللي قالوا كاس العالم في الماريكان وهي تصرى غير الكوارث. الماريكان خاطي فيها واحد الكوارث طبيعية مش normal، في حياتك ما تتوقعهاش. شوف الفيضانات هذا في الملعب اللي كانت تلعب فيه الارجنتين وايسلندا، اللي ربحت فيه الارجنتين 3-0 normalement. هذا قبل 5 سوايع من المباراة. شوفوا الكارثة اللي صرات، يعني تقدر تصرى حتى في المقابلات تاع. imaginez نتايا راح تتفرج l'équipe nationale، تبدا امطار كيما هذه وانت نايض على الوحدة ولا على الساعتين، بعد يقول لك تاجلت منا للربعه، انت راك قاعد سهران وخدام، غدوه الصباح راك تستنى في المباراه، من بعد تلحق الربعه يقول لك زيدوا اجلوها. عادي في امريكا تصرا خويا، لازم ما تجيكش bizarre. يعني coupe du monde هذه وجد روحك لكلش. اتفرجوا خالتي، اتفرجوا. شوف شلال شلال شلال، شوفوا les tribunes كيفاه، فيضان تاع صح خاوتي. ماهوش الارضية الملعب كارثيه، ارضية الملعب كارثية هذه، ما تقدرش تلعب فيها مباراة في l'Europe هذه، تريح نهار complet هما يريباريو في ال terrain. المهم مادام وصلنا لنهاية الفيديو خاوتي، ما تنساوش انكم ديروا لنا like لهذا الفيديو، اشترك في القناة اذا كنت ماكش مشترك. ربي يحفظكم، ما تنساوش الصلاة والسلام على رسول الله. كان معكم سفيان بن مبروك، السلام.